في أعماق بحر البلطيق ظهر جسم غامض حير العلماء. في عام 2011 اكتشف فريق أوشن إكس تيم شكلاً دائرياً غير طبيعي في قاع البحر. الجسم بدا وكأنه مصنوع من مادة غريبة لا تشبه الصخور الطبيعية. عند الاقتراب منه تعطلت بعض الأجهزة وكأن المكان يرفض أن يفهم. وهكذا يبقى لغز بحر البلطيق بلا تفسير واضح حتى اليوم. القصة كاملة بأول تعليق.